لا بطل تدليس على الناس. انا اللي بدلس؟ انا بسأل اهو. انا اللي بدلس؟ ده انت ما قلتش حاجه حق من ساعه ما بسأل. والله لا تعرف الحق انت ازاي صوت في المسيح ان هو كافر اصلا؟ منين والله جبتها دي؟ هو كافر بنص كتاب واهل الله. الكتاب دول مين اللي في القران لما ربنا بيقول اهل الكتاب؟ طب اسمع، طب اذا كنت عايز تتعلم. لا مش هتعلم منك، اشرح بس. يا حبيبي يا اخي الفاضل الله يهديك، من يعتقد ان عيسى عبد الله ورسوله فهو اهل الكتاب. انا ماليش دعوه باعتقاده. من يعتقد انه ابن الله او هو الله او ثالث ثلاثه مع الله طيب. فهو كافر بنص كلام الله. ممكن ترد عليا في حاجه بس معلش؟ اللي ربنا بيقول لهم يا اهل الكتاب دول مين؟ ليه ما قالهمش يا كفره؟ ان عيسى عبد الله ورسوله. ليه ما قالهمش يا كفره؟ طيب ما قال الكفر لقد كفر الذين ومن مين اهل الكتاب؟ الذين يعتقدون ان عيسى عبد الله ورسوله. لا اله الا الله. هو في يعني انت بتفرق منين؟ جبت التفرقه دي منين؟ هو قال يا اهل الكتاب الذين يعتقدون. وضعت الايتين امام بعض واستثنيت من هذا ذاك. مستحيل. دي بتقول عمر ما اهل الكتاب، هات لي ايه واحده خوطب فيها اهل الكتاب بالكفار في القران كله. ده حكم امال الايات دي ايه؟ لقد كفر الذين قالوا ان الله الذين مبهمه زي المنافقين. طب وهم يعتقدون ايه؟ انت مالك باعتقادهم؟ انت تقول ان هو مواطن مسيحي مالكش دعوه تقول كافر. وهو مواطن ازاي كافر؟ كافر يا سيدي يا اخي اعتقاده. نعم عقيدته كفر. اذا كان انت مش عارف عقيدته، انت مش عارف هو على انهي واحده. ربنا لما جه خاطبهم قال النصارى يعتقدون ان عيسى عبد الله ورسوله. مالكش دعوه بالناس، انت هتناقش الراجل نصراني يا عم. انت مالك؟ انا بكلمك دلوقتي على وطن اسمه مصر. انت قلت كافر ورجعت قلت لا. طب القران خاطبهم ما قلتش لا، ما تقوليش انا قلت لا. القران يا حبيبي القران قال من معتقده كذا فهو كافر. مالناش دعوه بده بقى. هو لما خاطب اهل الكتاب عشان هو ربنا علمكم الادب بس انتوا مش عارفين تتعلموه منه، قال يا اهل الكتاب ولا قال يا كفار؟ يا اهل الكتاب. طب ما ليه ما بتقولش زيه؟ ما تقولش ان لا ولايه لكافر على مسلم؟ لا ولايه. ليه ما تتقدمش بادب ربنا؟ ها؟ لا ولايه لايه؟ لكافر على مسلم. انت قلت كده دلوقتي عن النائب بتاع الرئيس. ما هو كافر. كافر ولا اهل الكتاب؟ انت مين فيهم يا عم؟ اهل الكتاب كافر. اهل الكتاب كافر مع بعض. نزل عليه كتاب اهل كتاب نزل عليه كتاب معتقد وهذا يصبح كافرا. طب في كده في القران ان هو اهل كتاب وكافر؟ يا اخي اتق الله بطل تدليس. ما قالش القران لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب يعني قله منهم، يعني اهل الكتاب مش كلهم كفار. ما قالش القران كده. انا قلت كده قدامك يا اخي الله يهديك. قلت ايه؟ انت قلت اهل كتاب وكافر مع بعض يا اخي. قلت من اعتقد ان عيسى عبد الله ورسوله فهو اهل كتاب غير كافر. خلاصة الكلام. من اعتقد انه ابن الله او ثالث ثلاثه مع الله او هو الله. امال ايه؟ انا ليا دعوه بالمخاطبه بالوصف. القران قال في مجمل القران كله يا اهل الكتاب. ليه انت بتقول يا كافر؟ وجبت منين ان هم اهل الكتاب وكافر مع بعض؟ احنا بنعمل سلطه. في من اهل الكتاب من معتقده هذا فهو طب النائب بقى بتاع الرئيس هيطلع من الثاني، انت مالك؟ لو عبد الله ورسوله انت مالك؟ انت تساله؟ انت مالك؟ هو مسيحي ده معتقد اللي بيقولوا. مش بيقولوا باسم الاب والابن والروح القدس. مين قال لك؟ عقيده الصلب وعقيده الفداء. انت مالك؟ هذه عناوين. انت مالك؟ يمكن ليها معنى ثاني عندهم. دي في لا دوله ملهاش معنى. احنا دارسين اديان يا اخي. وربنا ما كانش عارف المعنى؟ يا اهل الكتاب لما نقول يا اهل الكتاب اتق الله. وان يحكم اهل الانجيل بما فيه. اتق الله. ربنا عارف ولا ما عرفش ان اهل الكتاب كفر ولا مش كفر؟ اطلاق المعرفه على الله لا يجوز. قل يعلم ولا تقل يعلم. طيب يا سيدي انت دلوقتي ربنا خاطبهم على طول القران وعرضه باهل الكتاب، ليه ما تتادبش بادبه وتبقى كويس كده وما تقولش عليهم كفار؟ عشان ده حتى غلط قانوني نوديك الاسم. لا والله لا والله زي القضيه اللي عندك ليس خطا قانونيا والله. من يعتقد انا اقولها من يعتقد ان عيسى عبد الله ورسوله ليس كافرا. من يعتقد انه ابن الله او هو الله او ثالث ثلاثه مع الله فهو كافر. انا ما ناقشتهاش. هو له انه يعتقد ما يريد وانا بالنسبه له كمان كده. هو يعتقد ما يريد والدوله له حقوق وعليه واجبات. الدوله ليه؟ طب بتسعى عليه؟ بتسعى عليه على الامامه العظمى؟ لا يا اخي ما فيش امامه عظمى. يبقى الرئيس ليه ما يبقاش مسيحي؟ ما ينفعش. ليه؟ لاننا دوله اغلبيه مسلمه. زي ما هو ما ينفعش يبقى رئيس مسلم في اوروبا. لا عايز ارد على النبي اللي هو قالها معلش. قول لا اله الا الله. عايز بس سيبك من الحاجات اللي بتقولها في النص. البص بالنسبه لاوروبا بس تفهم ان اغلب ملوك اوروبا هو في نفس الوقت وظيفه اسمه رئيس الكنيسه. يعني ملكه انجلترا هي رئيسه الكنيسه الانجليكانيه، فدي وظيفه لا تنفصل. اما انت هنا مش دوله دينيه عشان يبقى رئيس الازهر. يعني هم دوله دينيه؟ الملكه لها وظيفه شرفيه. أوروبا كده رئيس الوزراء عادي ممكن يبقى مسلم في اي دوله في اوروبا. استحاله. مش استحاله ولا حاجه. استحاله عرفيه لكن مش استحاله قانونيه. فاهم يعني ايه الفرق؟ شاور لي طيب. فاهم يعني ايه الفرق؟ اثنين، الاقليات اللي في اوروبا هم ما انشأوش الدوله، يعني دول دخلاء على الاصل المسيحي للدوله. اما ما تقارنش المسيحيين، دول اصحاب البلد، دول اصحاب مصر. اصحاب مصر. والله العظيم تخيل. مفيش منهم ناس يعني هو شريك الوطن. قلنا شريك في الوطن. يبقى مش اقليه. فاهم الفرق اللي انت بتقوله؟ ما تقارنش على اوروبا خالص. انت هناك هاجرت لهم، الراجل ده ما هاجرش، ده صاحب البلد. واحنا اصحاب البلد برضه. وماله؟ يبقى هو يبقى رئيس. اجدادنا يبقى الدليل الكفاءه. يبقى الدليل الكفاءه. مفيش نص ديني اسمه رئيس جمهوريه. لا. طب قول لي النص اللي يمنع نائب الرئيس المسيحي يبقى ولا يجعل الله الكافرين على المؤمنين تاني الكافرين؟ لا ده مش طبيعي.
ايه تطلع الفاصل. تأدب بأدب الحوار. يا عم انا بتعلم من ادبك، الحمد لله الحمد لله، طالما ادبك انا هتكلم لا صلة لك بالادب لا من قريب ولا من بعيد. انت والله العظيم ثلاثه اللي مصر كلها تشهد انت ما تعرفش ذره ادب، ولا عندك ذره ادب، ولا حامل قرآن ولا حاجه خالص يا راجل. احنا تكلمنا في كل العالم كله يشهد عليك الحمد لله. والله تكلمنا لا ما تعلمش منكم. تكلمنا في كل عنها. بيقول لك هيخرجوا من الجيش. هو فاكر نفسه فين؟ انت فاكر نفسك فين؟ انت معاك الحصان بره؟ تأدب بأدب الحوار وإلا سلقتك بلساني. بلا تسلق بلا بتاع. أنا أتأدب قدر طاقتي وأتحلم قدر طاقتي. وأنا كمان ماسك نفسي قوي إن أنا أجيلك على مثلي. ده أنا جاي على هموت. أنت هتموت والله ما يشرفني الجلوس معك. عشان أقعد معاك عشان أنت أذيت كل الناس. والله ما يشرفني الجلوس معك. أنت ما خليتش حد ما شتمتوش. ما يشرفني الجلوس مع أمثالي. في واحد ما يشرفني واحد من شيخ الأزهر لعيني أي حد بس يوسف. سالي أجب. الجزية انت بقول لك بس سؤال معلش. سال أجب. معلش الجزية. الحدود اتفضل. ده ثواني هو اخر حاجه بس هو ما ردش. بس عشان الوقت الله يكرمك. هو ما ردش على الامام المتغلب بالسيف، ده السؤال المهم اللي قالها رد عليه. رد عليه. قول لي كلام ابن قدامه بعد النبي الوقت الله يكرمك. قول له الامام المتغلب بالسيف لازم نسمع كلامه، يعني جبهه الانقاذ لو اتغلبت على مرسي بالسلاح لازم نسمع كلامه. قول له ده نص ديني. لو دان لها البلاد والعباد. طب ده ايه؟ نص عن نص. بس اقرا كله. طب اقرا. افهمه. طب افهمه انت قريته غلط. طب رد بس قول لي انت الصح. من تغلب على حاكم ظالم ودانت له البلاد. اي حاكم ما تقولش ظالم. هو قال الحاكم. طيب من تغلب ودانت له البلاد والعباد وجبت له. يعني دلوقتي جبهة الانقاذ لو دانت ليها البلاد والعباد مفيش قتل ليها، هتبقى هي الحاكم الشرعي على كلام ابن قدامه. قول بس لو دانت لها البلاد انا مبسوط بيك جدا انت بس عظيم. يجب على الحاكم قتلها ان خرجت عليه. لا سيبك من الكلام ده بقى خلاص. ما هو مش هتقتله، ده هيغلبوه. ما تاخدش نص بقى وتسيب نص. هم هيغلبوه ما تاخدش نص وتسيب نص. اياك والتدليس. بس انت قلت كلام ان هم لو اتغلبوا عليه بالسيف. ده كلام اهل العلم مش هم. جبهة الانقاذ اتغلبت اهي ودانت لها البدايات. قلت والله لن يكون. بس كده. مصر اسلاميه ان شاء الله ولن يكون. انا بكلمك عن كلام اهل العلم. مصر مسلمه. هي مسلمه غصب عنكم، ده انتوا اللي هتضيعوا الاسلام منها والله العظيم. اتق الله وتأدب والا سلقتك بحد لساني. وانا امسك نفسي قدر طاقتي. انت طول النهار في السلق؟ لانك تستحق هذا. وانا ما عنديش لسان؟ لا تصمد امامي. تحت الهواء هوريك السموم. تحت الهواء هوريك السموم. تحت الهواء والله تأدب. تحت الهواء والله لي حذاء. لا والله العظيم اقسم بالله امسح بيك البلاط. لي حذاء البس. انت يا عيني اتدمرت للدرجه. والله لي حذاء البس. هي دي اخلاقكم. هي دي اخلاقكم. لي حذاء البس. انا مبسوط انك بتعمل كده قدام الناس. هي دي اخلاقكم. تأدب. هي دي اخلاق. انا اعلمك الادب واعلم جماعتك كلها، بس برافو عليك انك تمسك حذائك. انا مبسوط جدا بيك. رجع عشان دليلك راح. دليلك راح. سلني اجيب. رجع سلني اجيبك. ما خلاص بقى احنا اللي عايزينه خدناه منك. انا مبسوط جدا باللي انت ما قلت الا حقا ولا اعتذر عن قولة حق. انت ضعت شيخ محمود، انت ضعت يا اخي. تأدب والله العظيم. والله لن اسكت لك. والله انت ضعت، وانا تحت الهوا هوريك اللي انت مسكته ده، بس عشان الناس ما تشوفش المنظر. تحت الهوا اوعدك هوريك نوع تاني من الهزيمه. تأدب والله. هوريك صدقني نوع تاني. والله تأدب. بس تحت اول ما يطفي النور، عارف لما يطفي النور الضوء الظلمه اللي انت ما بتحبهاش، قلت ايه اهل المعصيه بقى ما بيحبوش الظلام. انا هوريك المعصيه في الظلام. لحظه يا اخي تأدب والا قمت لك. اتأدب انت واحترم نفسك. ده انت مسكت جزمتك يا راجل. ده انت ما عندكش ذره اخلاق. حد يعمل كده والله لا تستحق الا هذا. صح. وانا هوريك هتستحقه بس اوسخ من الجزمه شويه. لحظه اتفضل.